حاسوب، لا تتردد، جي عند المشعشع غيعطيك هذا الجمال هذا. شوف i5 sixième بشحال؟ ب 1699 درهم، 1699 درهم. غنعطيك هذا الحاسوب هذا من شركة Dell، i5 sixième، 8 جيجا في ال RAM، 256 SSD، نقا 10 على 10 تقريبا. شحال اخويا؟ فقط ب 1699 درهم، احسن ثمن في المغرب. هانا شوف معايا اخويا، شوف ليا ما كاينش i3. انت 1699 درهم غتجيب لك i3. انا غنعطيك اخويا i5 وغنعطيك شركة معروفة كيف ما كتشوف معايا، ونقا 10 على 10 وال garantie. هانا اللهم بارك وزيد في ذلك. هذا عندي تقريبا الاخوان واحد 20 قطعه هي اللي عندي، 20 واحد اللي غيستافدوا معنا في هذا l'offre هذا. وعندي لك ناس اللي باغيين حاسوب من الحجم الكبير. كاين اللي كيقول لك اخويا انا باغي PC تكون فيه اكثر من 14 pouces. عندي الاخوان هذا الموديل هذا EliteBook 840 G3، 850، استسمح، EliteBook 850 G3، انا i5 sixième génération. الناس اللي باغيين clavier معزول، clavier numérique، ها انت كيف ما كتشوف معايا، نقا 10 على 10، كاميرا، جميع المنافذ عندك. i5 sixième، 8 جيجا في ال RAM، 256 SSD. الثمن ديالو شحال؟ فقط 2300 درهم، 2300. غنعطيك حاسوب من الحجم الكبير. هاو هانا الاخوان شي حاجة صداع الراس كيف ما كتشوف معايا. عندي تقريبا الاخوان واحد 15 قطعه هي اللي عندي، donc عندي 15 هنا وعندي 10 هنا. اللي خصو شي حاجه، حنا كنتواجدوا في مدينة الدار البيضاء، اقامه جوهره سيدي مومن، كنديروا livraison المغرب كامل. تحية لكم، تبارك الله عليكم.